يعني إذا الصبح تنفس علي يشبه علي بالعالم وبس. علي الدنيا بكبرها بشفة محبس، علي الدنيا بكبرها بشفة محبس. قمر والقمر من نوره تأسس، قمر والقمر من نوره تأسس. الله بجانب الطور من نوره خلق نور، من نوره حيدر بالسماوات اسمه هناك محفور، اسمه هناك أظل يمه فدى الاسم قسيم الجنة والنار. شنو الوصف علي بجفه نشوف الكون يحتار. علي مولانا علي، علي مولانا علي، علي مولانا علي. الله علي من يهجم القادات تصفن، من الخوف تسمع ضجة السن. علي للقاع طب وحارب الجن، علي للقاع طب وحارب. علي ضربات سيفه كانت ترين، علي قتال مرحب، علي السيف المجرب، علي قتال، علي السيف المجرب. ومن كثر الشجاعة ما حد حاربه وطاب، ما حد حاربه. علي الصدر، علي القدرة، علي قرآن ناطق. علي يدرك فلا يشرك، علي شمس المشارق، علي